قال لي مزمز الايه؟ مزمز الاني مزمز الايه؟ It was okay. It was good, يعني. It was, yeah. You made them laugh a bit. Why are you upset? أنا كنت مرتاحة. المهم يا بنتي مش مهم انك غيرتي اغنيه، المهم انك غنيتي كويس، ده اهم حاجه. يعني انا ما غنيت احسن من المره اللي فاتت. اه غنيت بس انا again last time after last time even if I sing like a pig it's gonna be better than last time but I sang well بس يعني then again we can all sing well but then I might be the least one who sang well you know what I mean but I sang okay I think But you did okay. Yeah, it was good. It's my How did you do? So far. Odd. مشي واو مشي انا المشكله كان انه I lost concentration عشان بغني اللي صار بتغني معايا I started laughing in the middle of the song. سمعتين انا؟ ما سمعتينيش كنت بسمع؟ هم كانوا هنا احنا كنت بسمعكم. سمعتوناش من رحتش كده سمعتوا؟ ايه اللي في الادب دي؟ انا علمتكم كده؟ مش علمتكم على التصمت؟ انكم تروحوا تسمعوا ورا الباب؟ مش انا علمتكم على كده؟ When you're If I could melt your heart انت بخيل وغني وهذا فهمتني كريم معناتها عادي عنده يصرف انت دخلت قلت لهم كذا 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 طيب مين حطيتهم؟ لا مازلت ما دخلتش هلا داخل توب 1 توب 3 عزوز بسمه تانية بس شو يا تانية؟ طيب تعال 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 انا شو شو تانية حاطط شو انا حلو 20 شو؟ يعني سمعتك في الاغنيه الثانيه حلو سمعتك حلو الاغنيه الاولى ما لازمش نحكم عليك خاطر ما سمعتش حطك بس طب مين حطنا منين؟ مين حطيت منين لسه؟ انا ولارا وثالثة بس شو كلهم صراحة ما عرفت ليه لارا ما غنت كويس؟ لارا غن بس نسيت شوية وانت؟ معناتها انا خذيت غني كل ما غنيته بكدا فهمت؟ كلب انت بس كده تبغى تحط نفسك عشان تمشي ولا شو قصدك؟ ما حد نمشي انا ما شكونش نحط مين مش نحط؟ مين حاط؟ حطيت نفسي ولارا بس خلاص اي نزلت مرتين طيب بس غنيت الاغنية الأولى كثير حلو نزلت مرتين؟ نشست في المشهد عشان كنت بتحرك وبنزل وبجيبه مش نشست بس صوتي زي ما اكون يعني زحط نشست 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 خرجت شوية على انت تعرف الاغنية اصلا يا زيري عشان تقولي نشست انا نفهم في المقامات ونفهم لا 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 متهيأ لك والله لا ما نشستش انا ما شفت انا ما نشست لا شيء انا نشست رايي اوكي لحظه الحين ترى احنا ما ينحسب علينا في اثنين احمد ربي ما حطيتكش نومينيه لا حطني يا زلمه في اثنين في اثنين احمد ربي على كل لحظه في اثنين غنوا برضو ها روح غوري 60 داهيه في اثنين في اثنين شو اللي سكت العرب الان عنه انا ولار بس ما لهيت مين بحط؟ بدي اقول لك سمي حدا تحت مش كلهم بروح اسمي الي الي ايا كان بس ما يعني ما ايه حلو مشهد انا حلو حلو ليك شفتونا من برا لما كنا عم فاين؟ من برا
شوية فهمت كل شيء بمشهد ما كنت شيء فهمت كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء فهمت قصة الموز والتفاحة فهمت قصة الكلينكس بس أنت الأغنية اللي عملتها في المشهد أحسن من الأغنية اللي أنا أحسن بكثير أجي نقول لنا نحن قلنا للديتال الكلينكس كلينكس شوفهم كلينكس يعني انت حبيت تاخذ كلينكس وقال لك ليه اخويا انت قلت له يعني هذوما بالفلوس معناتها مصاري انا اخذته وقسمته استعمل نص استعمل نص ضل بعد على اللقطه هيك اوكي قلنا اغاني تبعنا بالمشهد مفهوم احسن مشهد تقول انا اغنيتي بالمشهد وبالهذا اوكي يلا يلا اهلي نازل يا عم زاهر ادام اجنبي غربي عرفتي فانا ما بقدر هيك يعني حط حاله ولارا هو غنى حلو تحت وهو غنى أحلى واحد تحت طب قوموا قوموا هالشيء سنين نحن بدنا نقعد هيك أنت شو دخلك فيه كل ما أطلع فيها بمبسط شوف روح اطلعوا أنتوا لفوق تشمس أنا شو لوين نقعد هون قومي نقعد هونيك بالليفينج قومي نقعد بالليفينج قومي جينزك وجينز تقريبا متشابه من وين شو بتحكي من وين جايب ما بعرف جبت لي يا امي كون بين عليها لما كنا بكازا كنت جاي على لبنان شو بدك كان في مره لشو شفت جينز عند خالتي وانا عند ماي جراند مادر من هنيك راح اروح ضلت عم ابكي عم قلن ما عندي لوين ضلت عم ابكي عم قلن نسيت جينز هيك بدي اغيرها بس وقت لف أنا حطيت نفسي ولا نزلت تحتي غنيت كويس قوي لما كنت هنا نزلت تحتي يعني كنت ممكن أغني كده زي ما غنيت هنا نزلت تحتي كلنا هيك أنا هيك كلنا بس أنا عندي مشكلة بقالي أسبوعين عندي حاجة في صوتي لما بغني أنا كمان بيحرقك No, but my voice doesn't do that. It's in my throat. دلوقتي مش المشكلة مين بيغني كويس وواحد بس دلوقتي مين بيغني أحسن من التاني Do you know what I mean? So I could have done well but maybe everyone else did better شو؟ مشيل حطيتك انت قلت لهم أنا ولارا الثالث مين؟ قلت لهم صراحة ما في ما شو قلت لهم إذا بدي نقي هيك يعني بس لنقي عادي حط رفيقي مشيل لا بس تنقي بس تنقي هيك غلط هيك غلط هيك بس تنقي انا ما عندي مشكله انا ما بس ماي ابدا هم بيعرفوا ما ضحكوا ما قلت لهم شيء هو قال كده معايا لمده يوم بس ما سمعتش في وشي يلا غيروا تيلفون شاطر منيح بصحتكم شكرا هذه صار وينو مسجد فؤاد طلع مصير. Do we go down now? مصير حتى مين؟ أنا وأنت مين؟ أنا وياكي وهو. وهو؟ ليه؟ راح حتى كنو مين إيه؟ زاهر, why didn't you put yourself? Why didn't you put yourself? I put myself because. هلا قدينو مين حطيت؟ يا حطيت. أخي مش يخذ بكلامي إيه؟ هلا حطيني كان حطيني. اللي عملتها دي كانت يعني بينها قوية غير لا مين. بس يمكن كان الناس تانية غنوا أحسن مني عادي أنا حطيت فما ناس بيغنوا غنوا بدي أحسن مني فهمت برغم اللي أنا غني غربي فهمت بس فما ناس أبدعت إكزاكتلي فهمت شو معنى كيما عبد العزيز وكيما بس شفت المشهد بتاعنا؟ شو اسمه يحيى ما نزلتش نحكم عليه حكمت عليه حسب أغنية المشهد يعني لما طلعت كان فيها فما بروبليم تكنيك نطلع ما سمعت شيء ولا شيء فهمت وحضرت سمعت اغنيه مشهد اغنيه مشهد كانت كثير حلوه يحيى غناها كثير كثير حلو بس ما نزلتش نحكم عليها على الاغنيه بس انت ريحه النفسه وانت اغنيه المشهد الاغنيه الاولى غنيتها كثير حلوه ايه
الأغنية الأولى. I thought I sang it really bad. You sang it good, but from محلين نشست فيهم. نشست فيهم. بس والأغنية الثانية perfect ما عندي ما أقول فيها حتى شيء. بس أنا ما بعرف أنا حسيت راحي غنيت سبا فهمت. يحيى ما ديك في الجيم. طب فهمت أنت؟ فهمت المشهد بتاعنا؟ آه. نلبس أنا وياه. حلو. كل قط مشهد كل حلو ما عندي. ضحكوا لنا. بس أنا بس أنا إلى الرأس. بس أنا دي ولا ضحكة ما أنت بيكسي أجيب بيكسي هاي حلو. ودي زين. ما نسمعش ما هني لا شفت أنا لما أنت مزمزيل مزمزيل إيه؟ آه مزمزيل إيه. فتت على نفسها. بيكسي أجيب بيكسي هاي حلو. مزمزيل. انا يعني في المشهد بنت قوي تعود نفسه في نفس المطرح في نفس المطرح أي مطرح؟ في نفس المطرح تغني في مطرح نشستي طب انا هقول لك الاغنيه وانت قول لي نشست فين عادي يا لا ما انا عايز اعرف اصل انا ما بحبش حد يقول لي كذا من غير ما فين بالظبط ماليش ماليش ماشي احساسي وانا جنبك اول مره احس بيه الله الحب لك البزاق هيدا عرفته اللي عنده يلا هيدا البزاق السكركاتو وتواني عارفه وشلون تجي بي لك البزاق ما بتعرف شو يعني بزاق بزاق حشره صح لك البزاق هيدا اللي ببزي وعنده بيت بفوت بيمشي على مهله شو يسموه؟ قوقعة زي القوقعة هذا شو يسموه؟ اوكي ما عرفته عرفته ما شو يسموه؟ بيمشي على مهل هو ايه عرفته عرفته اوكي سلعوه لا مش سلعوه